جيت خياتي وجبت لكم الخير معايا. لازم تجربوا هذه المنتجات. ادخلوا شوفوا الفيديو ورجعوا لي الخبر. صباح الخير، صباح التفاؤل، صباح كل شيء جميل. ان شاء الله خياتي هذا الصباح يجيكم بالخير والربح ان شاء الله. جيتكم خياتي بهذا الفيديو الخفيف الظريف، ماشي روتين، ماشي طبخ، ماشي حلويات. اليوم خياتي على بالي غبت عليكم شوية، كل بالكم كامل بلي انا في ضغوط اختبارات. ربي ان شاء الله ينجح لنا وليداتنا ويوفقهم اجمعين يا ربي. اليوم خياتي مع الصبيحه كما كاملين نضنا توضينا، راح نصلوا ان شاء الله صلاة الفجر. هنايا راهي 5:30 تاع الصباح. هنايا حبيت نشارككم المنتج هذا الرائع، المنتج الذهبي اللي يعني قد ما نهضر عليه ما نعطيلوش حقه صراحة. انا عندي شحال في الحقيقة ملي راني عضوة في شركة DXN وراني عندي المنتجات تاعها نستهلكهم، بصح ما حبيتش نهضر عليهم حتى نشوف يعني النتائج تاعها صراحة. باش نجي نهضر على منتج مازال ما جربتوش ما نقدرش، لازم تكون كاينه مصداقية في الكلام نتاعي. حتى جربته وجربوه بنياتي باش قدرت نجي وندير لكم فيديو عليه ونهضر لكم عليه. هذا الصابون خياتي واش نهضر واش نقول، ما نعطيلوش حقه صراحة. الصابون هذا اللي كنت تشوفوا فيه رائع رائع رائع. تسبغات الوجه، هذاك اللي عنده الكنف في وجهه، حب الشباب يطفي حب الشباب، ينحيه كامل من الوجه. le fait انكم اكو لا بالكم بلي كنتو تغسلوا في وجهكم بحاجة صحية، هذه برك يعني ما لا تقدر بثمن صراحة. قد ما نشكر لكم في هذاك الصابون ما نعطيلوش حقه، ينقي الوجه يعني واحد النضارة يعطيها الوجه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جيت هنا تاني تصبح كامل لا بالكم بلي نغسلوا سنيناتنا. هنايا جبت هذا، شريت هذا المكمل، المنتج هذا معجون الاسنان من شركة DXN، يعني اللي منتجاتها ذهبية فعلا ومنتوجات يعني رائعة رائعة. اكو شتو هذا المعجون الاسنان فيه شحال من استخدام، ماشي كي نقول لكم معجون الاسنان معناتها غير لسنانكم. اولا نهضروا على السنان، شوفوا يمد نضاره الاسنان، يبيضهم، ينقي لك فمك، ينقي اللثة، يعطيكم رائحة منعشه للفم. هذه بالنسبة للفم. بالنسبة للوجه واش يدير هذا المعجون؟ ينحي التولال، اللي عندها تولال في وجهها، اللي عندها الحب الشباب ثاني، كل حبه نحطوا فيها شوية تاع dentifrice ونزيدو ندهنو وجهنا بزيت الجانو، والنتائج مبهرة مبهرة خياتي صراحة. يوجعك كتفك، ركبتك، ديري شوية تاع معجون اسنان جانوزي هذاك اللي شفتوه وتدهنوا به في المنطقة اللي توجع فيكم، وصراحة خياتي الالم يروح في ثواني. وجينا هنا للمنتج، كي غسلنا فمنا، غسلنا وجهنا، نقيناه، جينا هنايا باش نبداو نهارنا بنشاط، نشاط ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا لهذا لهذه كما يقولوا السحري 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 صراحة، اللي هو سبرولينا، رائع رائع رائع. ينقي الجسم تاعنا من السموم، يحبس لنا يعني ثاني يساعد بزاف اللي راهم دايرين ريجيم، يساعدهم بزاف، يعطيك واحد النشاط واحد الحيوية لا يعلى عليها. لازم خياتي كامل كامل تجرب.